نحكوا على واش صرا البارح، واش صرا في رويسات. ان شاء الله ما نزيدش نشوفوها في الكره الجزائريه، خاطش علاه راح يمدوا صوره مؤسفة كما نقولوا الكره الجزائريه. وان شاء الله كما يقول لك الحراش، احنا ما نقول لك ما نديروش الفتنه. رويسات كان فريق صح، نتمناو ان شاء الله الحراش مدرسه خويا، ياك هكذايا. وصرا لهم البارح في رويسات، وان شاء الله ما تعاودش، وان شاء الله ربي يهديهم. لا يديروا في الفتنة هذه ويفسدوا في الكره الجزائريه. نتمناو لهم الهدايه، خاطش علاش نقول لك حاجة خويا، البالون عندهم ماليه. دوك هذاك لحد الان انا نشوف فيهم راهم يفسدوا في البالون. كاين الناس ما يعرفوش البالون هذا ويحبوا يتدخلوا، كيما انت هذا اللي حاكم الرويسات. انا ماشي ننتقد فيها، والله ما نعرفه، صح انت لابس قميص ومربي اللحية، روح حكم الصف الاول خويا، ريح في الجامع خويا. انت ماشي تاع بالون، خلي الناس اللي لعبه البالون واللي تعرف البالون هي تتبع كيما نقولوا البالون، تعرف قيمة البالون. انت تحكي على الدين وتحكي على الاخر، وانت البارح دير لهم في الفتنة. او ماركيو عفسه خاوتي، انا ماشي دير في الفتنة. جوزها هذه يا حميمه، يوري هكذايا في ال tribune، يوري لهم هكذايا ونعفسهم، يوري لهم في ال tribune نعفسهم، ثمان نقاط يوريهم نعفسهم. هذه واش تمد هذه الصورة هذه؟ انت راك تشعل في دير في الفتنه، ماشي les joueurs. انا نتمنى، انا باش نقول لهم الله غير ربي يهديكم، واش راكم ديروا في الكره الجزائرية؟ والله العظيم غير راكم ديروا في الفتنه. الجمهور كيما هذا. دوك نسقسيك خويا، قسنطينه ياك، حنايا قسنطينه حنا نلعبوا اليوم مع قسنطينه، علاش ما جاش قسنطينه اليوم؟ العزيز السلام، علاش ما جاش قسنطينه؟ خاطر داروا الفتنه، داروا الفتنة في الكره الجزائرية. لو كان ما داروش فتنة راهم جاو، راهم يديفيليو معانا وراهم الاخر. نتمناو لهم الهداية خويا العزيز. يا خو غير عيب، شغل انا داخلين على رمضان 2025، الانسان يتطور كذا، شغل مازال نتيرو بالحجر كذا. هذه الامور خلاص في longtemps يا وربي يهديهم، وان شاء الله كما يقولوا طلع لخوتنا الحرارشه. ان شاء الله، وان شاء الله كيما مولوديه يتفتح باب هكا، باب الاحترافيه. انا داخل الباب الاحترافية من باب الواسع ان شاء الله. كاين بلدان ولا تتبع البطولة الجزائرية غير بسبب المولوديه، هي اللي فتحت باب الاحتراف. تما نتمنى من الفرق هذه اللي يطلعوا deuxième division تحسن التمثيل تاع، خاطر الناس تشوف فينا دوكا. ماشي فريق يبني ويحلك باب الاحترافية وانت تجيب تصرفات كيما هادوما. اسمح لي، حبسوها، قديمة بزاف بزاف وما تمثلناش لا من قريب ولا من بعيد، ما تمثلناش. ماشي عنصرية نقولوا احنا المناطق الظل وكذا. خويا تطلع تلعب ballon fair-play، نشوفوا تزها في tribune défouler ويجوز ماتش باب. ما لا هي الا كرة قدم. وكرة خويا. قدم إن شاء 90 الله. دقيقة le meilleur qui gagne، هذه هي خويا. ودائما ان شاء الله حنا كمسلمين نطلبوا الهداية كاع لخوتنا. C'est malheureux يا اخو، بالك مع ليلة رمضان وكلش. والله c'est ان شاء الله ربي يهديهم ان شاء الله، هذه هي نقول لك ان شاء الله. مش عارف كيفاش، ما ان شاء الله كما قلت يخدموا، شوفوها بك ماشي هكذا هكذا. لا تشوف c'est délicat، c'est malheureux، mais الحمد لله حتى عندنا مولوديه الله هذا العام ça fait 2 années الحمد لله ما كان لا عنف لا والو، رانا الحمد لله. même هم les autres هم partout، رحت معاهم plusieurs fois، لا ما شاء الله يا اخي، من نروحوا الحمد لله. العزيز، انا الكلمة اللي نوجهها للمناصر، تبكي عليك يماك، ماكش اللي راح يبكي عليك خويا العزيز. ايضا واش صرا البارح، les supporters ولا اللاعبه تاع الحراش ولا les dirigeants ولا سواء مولوديه ولا l'USMA ولا CRB ولا déplacés، واش يصرا فيك ولا ما راح يبكي عليك لا لاعب لا dirigeant لا حتى حاجه. تبكي عليك يماك. رمضان ورانا في بلد مسلم، normalement خويا، normalement كيما يقولوا رويسه تستقبل الحراش بالتصفاق وبالكاطو بحال fair-play. ايضا normal يربحك ولا تربحوا، normalement حاجة fair-play، رانا في بلد مسلم. ايضا يا ربي يهدينا، وان شاء الله كما يقولوا نجوزوا رمضان بالصحة والهنا، ايضا ورمضان كريم ان شاء الله، وربي يتقبل الصيام والقيام وحسن العبادات ان شاء الله. بارك الله فيكم.